دابا عندك في راس المالك دولار. المارجين كيفاش كيمشي؟ بحال دابا الا بغينا ندخلو في الذهب. فين هو الذهب؟ الذهب ها هو جي سي. المارجين ديالو هو 2000 دولار. ميمكنش ندخلو، معندناش هاد 2000 دولار كتبلوكا، يعني حنا معندناش، يعني ميمكنش لينا نتريديو فيه الذهب. ولكن كاين ميني دهب، ها هو هذا الميني دهب 200 دولار. حنا عندنا 1000 دولار وراس المال ديالنا، بغينا نتريديو في اس اي ميني اس بي. المارجين ديالو هو 500، يعني كديو معانا، ماشي كديو معانا، كتبلوكا 500 دولار اللي كتبلوكا. يعني حنايا من 1000 دولار كتكون عندنا كتبلوكا المارجين باش تدخل لهاد السوق هذا، كتبلوكا 500. يعني كتبقى غير 500 دولار اللي عندنا اللي يمكننا نتريديو بها. يعني في نينجا تريدر 500 ديال المارجين كتبلوكا، ميمكنش ليك تقيسها بحال ضمانة. فاش الا بغيتي تدخل السوق كتحطها كتبلوكا، فاش كتخرج منو كيعطيوها لك كيردوها لك. يعني باش تكون كتريدي خاصها، يعني كتبقى لك 500 اللي يمكن لك تريدي بها. بحال دابا السوق رجع لك، يعني انت كنتي داخل ديال الاستراتيجي ديالك وداكشي كامل معولة للربح، داخل كلشي واعدك كلشي مزيان، عندك 500 اللي تريدي بها. السوق رجع لك، يعني إلي يقولك في دوك الفلوس من 500 ولات بقات عندك 400، بقات عندك 300 200 100، شوية بقات عندك 50. اون فوا كياكلك هديك 50، يعني 500 كتمشي، يعني السوق كيخرجك. باش كيخرجك كيردولك 500 هادي اللي بلوكاولك، يعني كيبقى في راس مالك غير 500. مفهوم؟ يعني نقولو عندك 1000، هاي 1000 بلوكاولك 500، هاهي بقات عندك 500. دخلتي في السوق خسرك 100، خرجتي كيرجعولك 500 ديالك هادي، كيرجعوها لك بلوس 400 اللي بقات. ملحقاش السوق خسرك 100، كترجع لك 900 كتكون عندك. يعني هنايا فيما خاصك تدخل لشي مارشي، خاصك تعرف بعدا شنو، تشوف المارجين ديالو. تشوف المارجين ديما. بغيتي تدخل في العملات تما 500، كاين لي 1000. انت عندك 1000 كيما شفنا قبيله، انت عندك 1000 وغادي تدخل في مارشي، في المارجين ديالو غيديولك 1000. يعني عندك باش تريدي ما تدخلش، ما يخليوكش تدخل، غادي يقولك انسيفيزون سولد. يعني خاصك تدخل في ديال 500، في ديال 250 حتى 50، وتبقى حاضي مع المارجين. خاصك تكون عندك استراتيجي، وإلا حتى رجع لك السوق تبقى حاضي مع المارجين باش ما ياكلش هذوك الفلوس. السوق ما ياكلش هذوك الفلوس اللي بقاو. إلا عندك 1000 المارجين ديال 500، غتبقى لك 500 بوحدها اللي تريدي بها، كتعتبر هي راس مالك. يعني ما خاصكش طيح تحت منها. إلا طحتي تحت منها خليتي السوق غادي وكلالك ديك 500 اللي ديال التريد اللي داخله في التريد، كيخرجك السوق وكيرجعولك 500 وكيضربوك
كيضربوك باموند ديال 50 دولار، لحقاش خليتي السوق ينزل ويقيس هذيك الكوسيون اللي عطيتيها اللي هي 500، اللي هي هادي، كيضربوك باموند. يعني ما خاصكش تخليه ينزل على 500. كل ما كان عندك الكابيتال مرتفع كل ما مزيان، كتريدي براحتك وكتريدي في داكشي اللي باغي. كانت عندك 4000 اورو غادي تريدي في الذهب وانت مرتاح، يعني غيديولك 2000 تبقى لك 2000. تريدي في الكوميرس 1000 غتبقى لك 3000 انت كتريدي فيها براحتك. يعني ماشي هادشي زعما تعجيزية، يعني او موان خاص يكون عندك. كاين لي ميني، كاين لي ميني كيما شفنا قبيله هما 50. هنايا فين هما هادو؟ كاين الام 6 يعني كيكونوا الميني اللي كيكونوا ميكرو، هي ميني. كاين الام 6 بي، الام 6 او، الام اي سي دي، الام اي جي يكريك. كاين الميكرو ريسيل، كاين الميني ديال الناسداك، كاين الميني اوسي ديال زعما الميكرو ديال الاي سي بي. كتاخد منه لي كونطرات بزاف. الا كان كونطرا وحده المارجين ديالها كتساوي هنايا 500، في الميني ديالها راه تساوي 50. يعني الكونطرا وحده في العادية لو اس كتساوي 500 تبقى لك 500، في الام او اس يمكن لك تاخد تا 5 6 بحال هكاك ويبقى لك تريد. هذا بالنسبة للمارجين. نمشيو دابا نشوفو نينجا تريدر، نكتشفو كاملين كيفاش كنخدمو به، كيفاش كنستعملوه. فاش كتانستاليه كيكون بحال هكا، اول باج كتخرج لك هي هادي. فاش كتقيد مع نينجا تريدر كيصيفطوا لك الادمين ديالك والباسورد، راه ساهل. كونيكسيون كونفيغور، هنايا كتكونفيغوري على حساب نتا اين بلاتفورم كنتي مع شي بروكر واحد اخر اللي غادي يفونديك، اللي غادي يعطيك الفلوس وداكشي، كدير ريتميك فور نينجا بروكراج. كنتي مع نينجا تريدر ديريكتومون حطيتي فلوسك ديريكتومون، راه كدير راه كاينه هاد القهوه، ما كايناش عندي هنايا. غتلقاو غير نينجا تريدر بروكراج. انا دابا لحقاش استعملت مع واحد الشركه هي مفوندياني كيما غتشوفوا. فاش غادي ندخل كونيكسيون نمشيو هاي كيما كتشوفوا هاد الاولاني هذا ديال الديمو كيعطوك 100 ألف، والثاني هذا ديال الفوند باش كيفونديوك ليفالياسيون. هكاك علاش غادي نشوفو كاملين كيفاش ندوز فالياسيون بزاف ديال الاستراتيجي، نشوفو شكون اللي رابحه شكون اللي كتخسر، نشوفو الاخطاء كاملين غنشوفهم ان شاء الله. اول حاجه ما كيخرجك حتى شي حاجه زعما بالشرط ولا، يعني انت اللي خاصك تجبدهم، انت اللي خاصك تشوف كلشي. دغيا نمشي نمحي الداتا اللي كاين، ندير شحال هادي باش نخدم اليز، لحقاش كنخدم بزاف ديال لي كونط. نديكونيكتا وعاد نمسح باش كلشي يكون اجور. الا ربحني شي حاجه كتقيد كنعرفو كلشي من هنا. سي بون تكونيكتاو دابا عادي. مسحت غير على حساب تريد بيرفورمانس
باش كيكون خاوي. هنا كيكونوا لي كونط كاملين اللي درتيهم تريد. هنا كتعرف شحال ربحتي شحال خسرتي. هنا كيكون كلشي مقيد، لي تريد اللي دخلتي فيهم، اي حاجه، التوقيت بشحال ربحتي بكلشي، لي زوردر اللي مازال انت داخل فيهم. هذا هو اللي مسحت دابا انايا باش يكون كلين. كما قلت لكم كيكون خاوي، ما فيه حتى شي شارت، ما فيه حتى شي حاجه، انت اللي كتجبدهم في نيو شارت. هاد الخمسه الاولانيين ما كيكونوش في الاول، كيكونوا خاويين، انت اللي خاصك تجبدهم. كيبقاو ديما غير خمسه اللي جبدتيهم ديال الهيستوريك هما اللي كيبقاو. اي واحد جبدتيه كيبقى هنايا. كنمشيو للفيوتشر، كنمشيو للاو اس ديالنا هو اللي كنخدم به الصراحه. كنخدم في الذهب وكنخدم بزاف لو اس. لو اس كنخدم يا اما بال15 مينوت هو الذهب، يا اما في لو اس بوحدو كنخدم بالتيك. تيك نشرح لكم، التيك هي واحد المينيمال ديال المينيمال ديال المينيموم اللي كيتحرك به السوق. يعني هي التيك لا يتحرك به السوق يطلع ولا غينزل، هذاك المينيموم هو التيك. يعني الا طلع غير 4 درجات 5 درجات كتسمى 5 تيك. الا درتي بالمينوت وما غتبانش لك، ولكن درتي بالتيك كتبان لك الا تحرك غير درجه وحده كيبان. في الاو اس كنخدم بالتيك كما شفتوا، هاهي التيك، الفوليوم، كاين اللي كيخدم بالفوليوم، كاين اللي كيخدم بالرانج، السكوند، مينوت، كلشي كاين هنايا. انا كنخدم بالتيك. كندير هنايا 2000 اللي كنمشي بها في التيك. هنايا كيكون ليستوريك اللي بغيتي يبان لك ديال افون، يعني ديال الباسي. كندير انا 30 جور. بغيتي دير انت 365 عام كامل باش ترجع الشهر تشوف شحال من حاجه بغيتي تشوفها، انت حر. هنايا هادي ديما كنحيدها انايا، هادو الدخلات والخرجات اللي كتدخل لي زوردر كيبقاو يبانو في الشارت. يعني الا دخلتي ولا خرجتي كتبقى تبان، وكيخيبوا الشارت ومكيبقاش يبان بعض المرات ديك الشمعة ما كتبقاش تبان لك مزيان. اللهم انا كنحيدها. اوكي، وكيخرج لك بحال هكا. هاي ديال الاو اس، ها هو الشارت ديالنا. شوف انت باش كتخدم يعني بالبوكس. هنا الشمعات كاملين البوكس كيكونوا عامرين بحال هكا. هادي المتعارف عليه كيخدم بها الاغلبيه. كاين اللاين اللي مكيبانش، كاين المونتاين، كاين الاوبن والكلوز، يعني فين تحل وفين تسد، كيتحل لك واحد جديد. حنا غنمشيو للمتعارف عليه اللي كيخدم به كلشي، وهذا كيبان لكم الشرط بحال هكا. هنايا كتشوف الا بغيتي دير داكشي الفني ديالك تقرا الشارت، تشوف هنايا العالي دير خط. اسمحوا لي هوريزونطال هنايا شي لاخر. القراءات الفنية كيكونوا بحال هكا. كتشوف فين غادي يمشي، فين غادي يطلع، غاش يضرب هنايا ينزل يطلع الفوق، واش غيفوت لك هاد المنطقة. كيبقى تما ديال التعليمات الفنية، اي حاجة بغيتي دير. كاين فيبوناتشي، كاين لوندرو، كاين كلشي. انا الزوم بطبيعة الحال. هنايا كندير ديما انا اللوكال باش كنعرف البرايس فين واصل في الجنب. هو كنعرف الا حطيت هنايا كنعرف فين واصل، هنايا بشحال واصل. المهم كنبقى متبع معاه ديما.
ديما كندير اللوكال هنايا. هنا الداتا بوكس، الساعة ديالك كتعرف كلشي هنايا، فين طالع فين واصل للفوق، امتى وصل للفوق الهاي. سمعوا لي امتى وصل للهاي امتى. هنايا الشارت كيخرجوا لك فين تريدي. الداتا سيريز اللي شفناها في الاول هي اللي دازت في 2000 تيك 30 جوغ. هنا لي زانديكاتور غنشوفوهم غنجبدوهم حنا بطريقتنا باش متبقاش معول على الفوق ولا جايين وبتهم. هنا كدير الاستراتيجي ديالك، بغيتي دير استراتيجي كيفاش تخدم بها. هنا البروبريتي ندير هاد الشارت هذا ندير الاو اس